السلام عليكم. اليوم جيت نهضر على التبذير، surtout في شهر رمضان نصيبوا عباد هما اربعة في الدار يشريو 20 خبزه ومن كل نوع، وكان موا ياكلوه. اروح اروح، حبس حبس، الله يسترك. انتو راح تجيبوا لنا المجاعة يا لطيف. علاش الخسارة هذه؟ انا نهضر معاك خو، علاش الخسارة؟ علاش؟ مش مخساره يا خو، بابا يتشهى بزاف، يشري الخبز، يحب الخبز. دوكا اقسم بالله normalement 18000 الخبزة. الله يهديكم يا اخو، هذه شري كاين ناس ماهيش تاكل، هذه لو كان نصدروها للصومال تخلص لهم المجاعة. حط حط، ما تدخلش روحك يا راه والله غنديها لك باش فلاريمون عند كيلاطري. علاش يا مبدلين؟ الله يسترنا. التبذير ما راهوش غير في الماكلة والخبز، حتى في الماء الناس كاين اللي تبدل. واحد يغسل طوموبيل تاعو بسوايع، الاخر اذا دخل الدوش ما راهيش فاريه. دو جيران هذوما يعيو يا خويا، يرحم والديك. هادشي نتايا كل سمانه نتايا ما فهمتش انا، راني نلبس c'est bon خلاص. يا خو يا خو، شحال دخله déjà la piscine عندك لداخل؟ بالك ما على باليش يا خو. خلينا نعمروا البيادن ودوش يا خو. انا نهار شريت هاد l'appartement شريت في ال rez-de-chaussée، انا خويا salle de bain كي ندخل مانيش خارج، انا التدويشه تاعي تطول. شريت في ال rez-de-chaussée، دبر راسك خويا، اشري تحتي اشري تحتي، اسكن في la cave، واش ندير لك خويا؟ خويا بارك الله فيك، تسمى هكذا حنا ما نعيشوش، ما تخلوناش نعيشو. c'est bon خويا، راني لبست كيما كل سمانه، كل سمانه تجي، كل سمانه تجي. مرتي تعيط راني جاي وطلق. الواحد ما يكذبش، حنا les jeunes كاع نبدرو مزيان. كاين اللي انت تشعل وهو يطفي، اللي خلص تريسيتي. اصبر اصبر يا شيخ، راهم جاي عراش. استغفر الله يا ربي، استغفر الله يا ربي. دور ليا دور ليا، فهموني دوكا فهموني يا حبان. انت راك بلاطو، خوك راك كوتيني من باللي سير جبد فيه شعره، اختك ملي كانت connectée. فهموني، وتريسيتي جاتني زوج ملايين، واحد فيكم ما لقيتو في كتابي. واش حندير معاكم؟ واش حندير؟ عندي وزينات يا شيخ. راني نقرا، حابين نقرا باش معاه شغل عند بنو باديس يا شيخ. الحل الحل دوك حنا نعيشو بلا تريسيتي دوكا حنا. روحوا خطوني ان شاء الله تعيشوا، روحوا خطوني يا شيخ، اصبر روحوا خطوني. كاين des parents اللي كيما شفتو ما يبدروش كامل، بصح كاين des parents واحد اخرين طالقينها كاع وكلش. كرهت من ال voyage مع الناس في طيارة واحدة، ضربت فيها هيكوبتر من نوع الطراز الرفيع، ما كاش كاع هكذا. نولي مع la princesse دراري هكذا، alors voyager وحدي tout simplement. وشريت morceau terrain باش تقاريها؟ Morceau terrain انا عندي شبوعي، عندي شغل 5 juillet مقاريها برا. لا لا non non، stade complet ومقاري. Tu fais pas des bêtises avec moi، ما تزيدش تسقسيني هاد العفايس. Non non، ما تزيدش نسقسي. Tu es négociable. Et voilà, alors on peut pas imaginer. فهمت؟ واش بابا ça va؟ Fiston, je t'adore mon fiston. ما عجبنيش كاع ال quad اللي شريتهولي خويا، شريتو décapotable طوموبيل شابه. إيه وليدي انت صغير و نقول لك حاجة ما تزعفش، روح عند ماماك تعطيك الشاك فارغ، عمرو انت وروح la maison بيا، ما تروحليش من ولا من ما عندهمش les freins. صح. هيا روح وليدي روح، je t'aime وليدي. كيما كنت نقول لك وين كنا؟ واش ها وليدك تبدير هذا؟ هكذا تعطي له دراهم طفل صغير. يهضر لي على الفوق voilà. Bon j'aime pas les trucs هادو اللي تهضر لي عليهم. بصح هذا تبدير، هاد الدراهم اللي عطيت له قسمه توكل انت امه راهي برا في الفقر مهبول. واش ما وشنو الفقر؟ الفقر واش معناتها الفقر؟ الفقر معناتها ما عندهمش واش ياكلوا واش يشربوا، انت تعطي له شاك تقول له عمر انت. Bon تخمم انت الله يبارك. Bien sûr نخمم. انا كي نبدل كي نمد لولادي هذيك قلبي يضرب بالتبديل هكذا. ما تزيدش تهضر لي على هاد les sujets هكذا خويا فيصل. ماشي مليح ماشي مليح والله ما مليح. Bon فيصل قلت لك رايح دوكا تقدر تروح خويا العزيز، ما تزيدش تجي فيصل، لا ما تزيدش نلقاك هنا فيصل. Même انت الا حبيت signer chèque روح signer chèque. Voilà خاوتي لحقنا la fin تاع la vidéo. انا نقول لكم نقصوا لنا شوية من تريسيتي الماء. اي والله واش يا خو؟ لا غالب تريسيتي خويا تجيني غالية يا خو، تبدر بزاف انت، تخليها شاعله خويا بزاف. هو لا يخلص.